هزوا الفلاون، السلام عليكم ورحمة الله. بونجور تو الموند، مرحبا بكم جميعا. ويلكم everybody. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي سيما كوك بوك، ورمضان مبارك للجميع. اليوم جبت لكم une recette هايلة باردة. C'est un flan يشبه le flan pâtissier mais il est à base de pâte à filo ومشرب بلو سيرو، وإن شاء الله يعجبكم. ونبداو مباشرة بتحضير تاع لا كريم باتيسيير اللي فيها 2 حبات بيض كاملين، 4 مغارف كبار تاع السكر، 3 مغارف ونص كبار تاع نشا، و ان بو دو فاني، 2 ساشي تاع لا فاني، سينو نص مغرف كبير تاع الماكله تاع لا فاني. ونحركو كلش ونزيدو لها كي يذوب كلش معانا قبل ما نشعلو النار، لازم يذوب كلش. من بعد تيك نزيدو لها 1 لتر دو لي كومبلي ونطيبوها كومون في لا كريم باتيسيير عاديه. ابقاو معايا بور لا سويت. دونك كيما قلت لكم في هذا لو فلان هذا نحتاجو لا باتافيلو. انا عندي ان باكي تاع لا باتافيلو، بصح راني حنستعمل غير النص ديالو. هو فيه 12 ورقه وهاد الورق كبار، دونك انا حنقطعهم في النص. دونك حنيتيليزي غير لا مواتيي. وي سا فو دير 6 طبقات من التحت و6 طبقات من الفوق لو فلان تاعنا. دونك تسحقوا غير ان دومي باكي تاع لا باتافيلو. بيان سور هاد لو باكي اللي عندي فيه 470 غرام، دونك على حساب الا شفتو لي باكي تاعكم صغار ليسونسيال تبعوا لا مانيير اللي نستعمل فيها هاد لا باتافيلو، وانتوما وتاني على الحساب لو مول تاعكم. مي اتونسيون سي فوز اوتيليزي ان مول بلو غران لازم تزيدوا لا كونتيتي تاع لا كريم باتيسيير، باسكو عندنا اون سيغتان اوتور تاع لا كريم باتيسيير تاع لو فلان اللي لازم نحترموها باش يجي لو فلان كيما لازم. دونك راني بديت فرشت دابور اون كوش تاع ما درتش زبده، درت اون سول كويير، نص ملعقه كبيره تاع الزبده ماشي بزاف، والباقي زيت نباتي يكون من النوع الخفيف اللي شباب، ماشي هذاك الزيت تاع القليان اللي عنده هذاك شويه ثقيل. نو، لازم زيت عباد الشمس هذاك الخفيف. فوالا دونك اني فرشت اون كوش تاع لا باتافيلو، زدت لها دهنتها كي شغل تاع البقلاوه، ندهنها جو باديجون بالزبده هذيك ولا الزيت، ونزيد حتى وين نكمل 6 طبقات تاع لا باتافيلو. تبعوا معايا.
دونك فوالا كي كملت هادوك 6 طبقات تاع الباتافيلو، حطيت الطبقه الاخرانيه ما ندهنوهاش ونحطوا لا كريم باتيسير تاعنا كومبليت وبطريقه متساويه على في داخل لو بلا تاعنا، ونبدا نزيد نحط فوقها 6 طبقات تاع الباتافيلو مدهونين بهذاك بالخليط مزيج زبده وزيت. وهذا c'est un dessert grec. Anna j'adore la cuisine grecque ou j'adore la cuisine italienne. C'est les deux cuisines que j'adore. J'adore d'autres cuisines aussi, mais les deux c'est un coup de cœur. Les deux cuisines de coup de cœur. Ou donc هذا c'est un dessert extraordinaire, surtout هكذا كي تحطوه. C'est pas la peine de le mettre dans le frigidaire تمتم. خلوه toute la journée هكذايا dehors فوق dans la cuisine, dans la cuisine, mais par exemple un peu loin de la cuisine, باش يبرد في خاطره. Donc après bien sûr il va pas passer la nuit dehors, تاكلو à la fin تحطوه في frigidaire et ça reste très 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 bon. ان شاء الله يعجبكم. كملوا معايا la manière avec laquelle je procède ويوجد في دقيقة تسمى في وقفة تقدروا ديروها. Bien sûr, la dernière طبقة الأخيرة نزيد نباديجونيها بزيت والزبدة. وأنا يا كان خلصت لي ديك لا بريباراسيون تاع زيت والزبدة كملتها غير بشوية زيت، والزيت هذا يعطيها واحد لو كروستي، سي هاد لويل كي فا لوي دوني لو كروستي. دونك فوالا نكملها ونقطعها نشد موس يكون ماضي، يعني الاكستريميتي تاعو تكون ماضيه، ونقطعها غير من الفوق، ما نحبطش الموس تاعي حتى لداخل، غير شويه ان بتي بو غير من الفوق. جو في دي كارو ولا حبيتو دي لوزونج كيما تحبوا. انا قاعده نقطع هنايا ومن بعد تشوفوا باللي كنت نقطع وحيره انا غايسه حتى وين وليت نقطع هكذايا اترافير. مي سينو ابري جي راترابي لو كو. دونك فوالا شوفوا كيفاش راني رايحه سور لو كوتي. دونك معليش ليسونسيال كي تقطعوها هكذايا حطوها في لو فور à 180 degrés بصح من بعد غير او ديبي لي 5 بروميير مينوت، ومن بعد نقصولو شويه وخلوها حتى وين تشوفوا بلي حمارت لكم من تحت وسور لي كوتي ومن الفوق. ما تخلوهاش تنحرق باسكو لا باتافيلو الي تري سنسيبل تمتم تشد السخانه. دونك فوالا هي وريت لكم بلي لا باتافيلو عاودت سقمتها رجعتها في البلاستيك ودرت لها ان طورشون حطيتها في فريجيدير باش ما تخسرش لاستعمال واحد اخر. وهاي ليك واجده معنا، شوفوا شحال شابه ولي بيان دوغي وكامل. دونك هذه كيما راهي. انا كان عندي لو سيرو تاعي واجد لي تعرفوه كامل، انا جو في اون ميزور دو سكر اون ميزور دو، وكي يذوب مليح كلش نحطو على نار هاديه غير يغلي اون مينوت، نطفي عليه ونعصر له عصره قارص. هذا هو لو سيرو تاعي. دونك نحط له جوسكا 3 كويير هكا كويير هذا 3 louches تاع le sirop هكذايا. دونك ان فير دو سيرو سي بون. ما تنساوش بلي on a mis du sucre dans la crème pâtissière, mais هذا le sirop il va donner une balance de sucre extraordinaire هايل. دونك فوالا سي تو ها واجد معانا. دونك نقطع لكم ان بتي مورسو و جو لو ديكور افيك اي نوع من المكسرات اللي عندكم، بصح سي با اوبليغاتوار. لا ريسيت اوريجينال ما يديكوريوه ما والو، دونك يقطعوه هكذايا وينتكل. ان شاء الله تكون عجبتكم، و نقول لكم صحة فطوركم ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.